السلام عليكم أصدقائي صديقاتي. اليوم جيتكم بأون نوفيل فيديو وراجعة بكم ل6 موا على هذا النهار. أول فيديو حطيتها في لاشين ديالكم بيان سور كانت على شنو خصني نعرف قبل ما ندخل ان سونتر دابيل، لونتروتيان دومبوش داكشي كامل كنت تكلمت عليه. اللي مازال ما شافش لا فيديو وغا كيشوف هاد لا فيديو ديالي اول مره، راه غادي نحط لكم لو لين ديال لا فيديو كيفاش شنو خصك تعرف على السونتر دابيل، كيفاش كيكون لونتروتيان، لا بيريود فورماسيون، هادي كاع هاد لي زانفورماسيون غتلقاوها في لا فيديو اللي حاطه لكم في صندوق الوصف. بغيت نقول للناس اللي بصح تفاعلوا مع هاد لا فيديو وخلاو لي بزاف ديال لي كومونتير اللي بسببهم درت هاد لا فيديو ديال اليوم. شكرا بزاف على التفاعل ديالكم وعلى الطلب ديال بزاف ديال الناس. جيت باش ندير لكم اون نوفيل فيديو باش نجاوب على لي كومونتير ديالكم بما يخص لي سونتر دابيل اونتر غيومي. وراه كنت هضرت بلي راه غادي ندير هاد لا فيديو في انستغرام ديالي. الناس اللي ما عارفينش انستغرام ديالي حتى هو غادي نخليه في صندوق الوصف، تقدروا تدخلوا تتابعوني تعرفوا لي نوفوتي، تعرفوا علاش غادي نتكلم في الفيديو اللي غادي نحط بروشينمون ان شاء الله. بون ما نطولش عليكم نبداو. parmi les commentaires اللي تاو الانتباه ديالي واللي كنشوف بلي خاصني نجاوب عليهم، حيت بصح غادي نجاوب على السؤال ديال ديك لا بيرسون بلس. بزاف ديال الناس كيتسائلوا على نفس الحاجه، سولوني قالوا لي واش عندك دي زانفورماسيون على سونتر دابيل بالعربيه. انا بوغ لو مومون كان ان سونتر دابيل هنايا في مكناس بالعربيه كنوقعوا فيه شي مشاكل وهذا سو سون كو دي زارناك. يعني الا كان شي حاجه سونتر دابيل اون جينيرال معروف كيكون اون فرونسي، وإلا كان كيزيدوا فيه لونغلي وهذا، يعني كيكون بينهم فيه جوج ديال لي لونغ ولا مي بون اون جينيرال لي سونتر دابيل كيكونوا اون فرونسي. سواء كان لو سونتر دابيل شاد لو مارشي فرونسي ولا لو مارشي بيلج كيكونوا كيهضروا اون فرونسي. يعني انت خاص يكون عندك ان باغاج ديال الفرونسي باش تقدر تمشي دوز لونتروتيان وتفهم كلشي. لا دوزيام دي شوز شنو هو لو كومونتير الاخر؟ قال لي واحد السيد هنايا يا ريت لو زدتي تحذير ديال ان العمل فيه ارهاق بزاف وخاصهم يكونوا عارفينها من الاول باش ما يتصدموش من بعد. بيان سور راه ماشي غير الدومين ديال سونتر دابيل اللي فيه ستريس، راه اي عمل كيف ما كنوعو راه فيه ستريس. البناي فاش كينوض كيخرج يمشي يبني راه عنده ان ستريس، خصو يدير واحد القد، يعني يبني مثلا واحد السور خصو يبنيه بواحد القدر ديال الياجور بواحد العبارات معينه اللي كيكون مستريسي. المهندس كذلك مثال فاش كيجي يوجد لو بلان ديالو راه كيكون مستريسي. الميدسان فاش كيجي يدخل يدير واحد العمليه جراحيه لشي مريض راه كيكون مستريسي. دونك هاد القضيه ديال الستريس ما تعمروش راسكم تقولوا حقا سونتر دابيل كيمرض كيدير ستريس فيه ستريس بزاف. اي عمل كيف ما يبغى يكون نوعو يكذب عليكم الكذاب، راه كاين ستريس في كلشي. مع الوقت مع تتادابطاو مع الخدمه كتولفوا عليها بيان سور كيولي تجيكم الامور عاديه، وهذه كتبقى يعني نتوما كيفاش كتعاملوا، يعني نتوما كيفاش كتاقلموا مع الوضع. ندوزو ل ان اوتر كومونتير. عندي هنايا j'ai deux questions. Est-ce que si on leur dit que nous sommes étudiants, cela posera problème? Et la deuxième des choses, j'ai un problème de location, je prononce mal Z plus S. Est-ce que cela me posera problème? Merci مسبقا على la réponse ديالك. alors كنشكرك اخويا على السؤال ديالك. داير بزاف ديال الناس بحالك كيكون عندهم بروبليم ما كيقدروش ينطقوا واحد الحرف معين مزيان. حاولوا تدربوا غير مع راسكم على داك الحرف تنطقوه مزيان وراه سابوز با بروبليم. يعني راه كاينين الناس مثلا هذوك الناس ديال جنوب افريقيا كيجيو كيخدموا في لي سونتر دابيل، كتلقاو بزاف د الناس السنغال كوت ديفوار هذا خدامين في المغرب مع العلم انهم حتى هما عندهم مشكل ديال النطق. حنا اوني كو دي زاترومان وكنتفهموا هاد المسائل. يعني سير دفع السيفي ديالك ودوز لونتروتيان ديالك وإلا تقبلتي الله يسهل عليك. alors un autre commentaire. alors بغيت نسولك كيفاش نقدر ندفع السيفي ديالي، واش باغ انترنيت ولا. alors باش تبغي تدفع السيفي ديالك لان سونتر دابيل دو بريفيرونس تمشي تدي السيفي ديالك بيديك تحطو. وكاين واحد القضيه اخرى كيكون مثلا كتعرف شي شخص خدام في ان سونتر دابيل فايت هو خدم واحد لا بيريود معينه كيقولوا له الا بغيتي تجيب
صاحبك ولا صديقه ديالك تخدم هنا ممكن تجيب لينا السي في ديالها وكيبارينيك دخلتي. المهم لو باريناج نشرحوا لكم شنو هو. انا مثلا خدامه في سونتر دابيل غادي ندي السي في ديال واحد الصديق ديالي غادي ندي السي في غادي ندفعوا لهم في لا ديريكسيون نقول لهم ها فوالا هذا دو ما بار اي طول غيدوزوا لك لونتروتيان اي تو. الا كنتي كومبيتون ودخلتي تخدم ابخي 3 موا غادي يدوز ليا انا واحد 1000 درهم جو بونس ديال باريناج. المهم شحال الاجره الشهريه اونتر بارونتيز كيكون ان سالير دو باز. هنا في مكناس انا نضرب لكم على مكناس. انا يعني واخا ما بغيتش انا ندخل ديك القضيه ديال لا ما نقولش السميات ديال الشركات غادي ندير لهم بوبليسيتي هادي سا مو ديرونج با نعطيكم دي انفورماسيون. كاين ادم عندهم سالير ديال 3000 درهم ولي بريم على حساب الا خدنا على حساب لي بروجي. كاين بريز دو رونديفو كاين تيليفونت كاين لا ريسبسيون ديال لي زابيل ما عرفتش لو بروجي اللي عندهم. المهم كاينين بزاف ديال لي تروك. لو سالير دو باز هو 3000 درهم وكيكونوا لي بريم سولون شنو هو لوبجيكتيف اللي كيعطيوك. كاين انتيسيا عندهم سالير دو باز هو 3800 درهم بلس لي بريم. كاين ويب هيلب سالير دو باز ديالهم هو 3600 بلس لي بريم. كاين ميفراتيل لو سالير دو باز ديالهم هو 5500 بلس لي بريم. هاد لي سونتر دابيل كاملين كيتعاملوا معاك على حساب لوبجيكتيف اللي كيعطيوك اللي كتاخذ لي بريم. و بيان سور هاد لو سالير اللي كنهضر عليه راه اون فونكسيون دور. يعني ماشي تقول انا غادي نغيب جوج سيمانات في الشهر وراه غادي يجيني داك السالير اللي جاي ليا دو باز. نو راه داكشي محسوب ليك بسوايع. جيتي خدمتي سوايع كاملين ديال الشهر كتشد داك لو سالير. ما نقصتي ما خدمتيش يومين ما خدمتيش 3 ايام بيان سور داكشي كيتنقص لك من السالير ديالك. الوغ شنو اون اوتر كيسيون. انا بغيت نخدم سونتر دابيل نشوف سلام. انا اول مره كنشوف لاشين ديالك وعجبتني بزاف الطريقه باش كتهضري وعافاك بغيت نسولك. انا باغي نخدم سونتر دابيل مي ما عرفتش كيفاش ندفع السي في ديالي واش باغ انترنيت. هاد لا كيسيون ديجا جاوبت عليها و ميرسي بوكو على المزيان. شكرا بزاف. الوغ قلتي كلشي صوف لي سالير. ها انا تكلمت لكم على لي سالير دابا هانتوما عارفين كومون سا سباس. انا ما عنديش اكسبيريونس بروفيسيونيل واش سي با غراف. يعني في السي في واخا ما نكونش واش سا مي بوز با بروبليم. ميرسي دافونس. وي بيان سور راه حتى شي واحد ما كيتزاد معلم. هاد الناس كاملين اللي دابا خدامين في لي سونتر دابيل كانت عندهم ليكسبيريونس نو با دو تو. راه كل اي حاجه عندها لو بروميير با كتمشي كتبدا. يعني انتي وجدي عرفتي شنو لي كيسيون اللي يقدروا يسولوك. هادشي بيان سور تقدري تشوفيه في لا فيديو الاولى واستفدي ان شاء الله وسيري دفعي وما يكون غير الخير. ماشي ضروري تكون كتر في الفرنسي حيت في ليميسيون كتبقى تعاود نفس السكريبت. الوغ اختي انا متفقه معاك على لو في ديال انك ماشي ضروري تكون كتر في فرنسي ولكن راه في لي سونتر دابيل ما كايناش غير ليميسيون دابيل. كاينه ليميسيون كاينه الريسبسيون وحتى في ليميسيون راه كاين ليميسيون اللي كيكون فيها بريز دو رونديفو. كاينين دي بروجي ساهلين كيكونوا عاطينك ان سكريبت فريمون اللي كتستعملو غير هو. ولكن راه الا ما كانش عندك واحد لو سافوار فير خاص بك انتي كتعرفي تقولي دي زاستوس خاصين بيك راه ما غاديش تخلقي لا ديفيرونس ما بينك وما بين ان اوتر اجون. ما غاديش توصلي مثلا عندك لوبجيكتيف مثلا ديري مثلا تبيعي جوج ديال لي كونطرا في النهار ديال مثلا شي فورنيسور ديال الغاز ولا ديال الالكتريسيتي. مي انتي غادي تخدمي عندك لوبجيكتيف ديال دو كونطرا اللي خاصك ديري في النهار. الا كنتي بشكل وكتوتيليزي دي تروك اللي ما كيوتيليزيوهمش ناس اخرين راكي غادي تقدري ديري حتى 4 كونطرا 5 كونطرا 6 كونطرا. واش فهمتوا؟ ما تبقاوش تاخذوا الامور من بلاصتها مزيره. يعني حاولوا تفكروا اون جينيرال. ما كنهضرش على ان كا معين. راه لي سونتر دابيل بزاف ولي بروجي بزاف وكلهم شادين دي كليون بزاف. واش فهمتي؟ نسيت ما قلتش لكم الا عندكم دوطخ كيسيون بيان سور خليهم ليا. انا ان شاء الله غادي نحاول نجاوب على كاع لي كيسيون ديالكم. علاش لا ندير لكم اون اوتر فيديو نزيدها نجاوب على لي كيسيون ديالكم والا ما قدرتش راه غادي نجاوب على شاك كيسيون بوحديتها. و الى عندكم دي بروبوزيسيون خليوهم لي دي سوجي بغيتوني نهضر عليهم افيك بليزير. ولا
وبيان سور ما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب الناس اللي مازال ما انخرطوش في لاشين، بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم اللي كيهمهم الموضوع. ولا بغيتو تعرفوني شنو كندير في حياتي اليوميه تابعوني على انستغرام، غادي نخلي لكم لو كونت انستغرام صندوق الوصف. ما نزيدش نطول عليكم كثرت بزاف من الهضره. على بروشين.